والشباب ما تنساوش في هاد الاثناء هذه راه كتجرى القرعة ديال كاس العالم 2026. غادي نشوفوا المنتخب الوطني المغربي، المجموعة اللي غادي يجي فيها. نتمنى ان شاء الله ما يجيش في شي مجموعة اللي هي مجموعة صعيبه. وغادي نشوفوا كذلك اول مباراة ديالو في دور المجموعات في كاس العالم. غادي نشوفوا اول منتخب اللي غادي يواجه. يعني الان كما ذكرنا راه كتجري القرعه. السي وليد الركراكي في هاد الوقيته يعني كيتواجد في الولايات المتحدة الامريكيه، وغادي نشوفوا المجموعة اللي غادي نجيو فيها. نتمنى كما قلنا ما تكونش شي مجموعة اللي هي مجموعة صعيبه، ومجموعة اللي غادي نقدروا ان شاء الله. حنا المنتخب المغربي واجد ان شاء الله، مهما كانت المباريات فالمنتخب المغربي كيكبر مع المباريات الكبار. يعني كنشوفوا اننا كنلعبوا مع منتخبات اللي هي اوروبيه، منتخبات اللي كتلعب بالهجوم، العكس المنتخبات اللي كتكون ضعيفة كتلعب فقط الدفاع. وهنا اللاعبين ديال المنتخب المغربي كلهم محترفين في اوروبا وحتى في البطولة المغربيه، يعني عندهم الهجوم الهجوم، يعني الهجوم. فالمنتخب اللي كيقتل هو المنتخب اللي كيرجع للدفاع. نتمنى ان شاء الله تكون مجموعة في متناول المنتخب الوطني المغربي، ونتمنى ان شاء الله نشوفوا اول مباراة ديالو ان شاء الله في 2026 ان شاء الله، وكنتمنوا له.